مساء الخير، معكم امير والنهارده حلقه جديده من الريفيو. طبعا دي اول حلقه من الريفيو، فاحنا بنعمل ريفيو على كذا حاجه، بس احنا النهارده جايين نعمل ريفيو عن ميكانيكال كيبورد تحديدا من ماركه اولا. ماركه اسمها اولا، دي ماركه صينيه. نتكلم ايه العيوب وايه الميزات وايه الفرق بينه وبين الكيبورد العادي. عايزين نحدد في الاول ايه هو الميكانيكال كيبورد. الكيبورد عموما بيتكون من حاجتين: الزراير اللي فوق والطبق اللي تحت. الطبق اللي تحت في الكيبورد العادي اللي هو كيبورد اللي ب 20 او ب 15 جنيه عباره عن قطعه مطاط، والزراير كمان بتبقى تحتيها مطاط. فانت ما تدوس على الزرار القطعه المطاط دي توصل الاوردر للمذر بورد او البورده اللي موجوده تحت المطاط دي عشان تنقلها للكمبيوتر. لو احنا شلنا المطاط ده فطبعا الكيبورد مش هيشتغل. في الميكانيكال الموضوع مختلف شويه. الميكانيكال كيبورد فكرته كلها ان كل زرار بيبقى لوحده، كل زرار بيدي الاوردر بتاعه لوحده. موضوع الكيبورد العادي انت ممكن تدوس على زرار يلقط معاه كذا زرار مع الوقت، بيبوظ او بيحصل فيه مشاكل وكده، فده حقيقي ده بيحصل. لكن الكيبورد الميكانيكال بعد مده لو الزرار ده باظ، وده صعب، احتمال صعب، لان الميكانيكال بيستحمل اكتر بكتير، غير الماتيريال بتاعته بتكون احسن بكتير. في انواع كيبورد ميكانيكال ممكن تشيل الزرار او السويتش القديم كله وتركب سويتش جديد. كمان ميزه في الكيبورد الميكانيكال موجوده في معظم الكيبوردز الميكانيكال، ان هي بيبقى فيها ار جي بي. كل زرار بينور بنور لوحده، ممكن تعمل كاستمايزيشن، انت تظبط كل زرار يشتغل بلون معين. لما تيجي تدوس عليه تظبطها من الكيبورد ذات نفسه، بيبقى ليه ابلكيشن ممكن تعمله داونلود وتظبط انت الار جي بي زي ما انت عايز. الكيبورد اللي معانا النهارده هو اسمه اولا كيبورد. الكيبورد ده يعتبر من ارخص الكيبوردات الميكانيكال اللي ممكن تلاقيها في الماركت بتاعنا. عموما انا جايب الكيبورد معايا النهارده، هو الكيبورد ده. الميزه هنا في الكيبورد ده ان هو زي ما قلت لكم ميكانيكال، وكمان سعره رخيص، سعره تقريبا 390 جنيه. هنا كمان احنا ممكن ناخد بالنا من حاجه، ان كل زرار ممكن يتفك. يعني احنا لو بصينا مثلا على الزراير دي كلها، فاحنا ممكن نفك الزرار ده ويتبقى مكانه السويتش. ده السويتش كله اللي ممكن يتغير، بس مش في الكيبورد ده طبعا هو بيشترك مع كل الكيبوردات الميكانيكال، اللي هو الزراير كل واحد لوحده تقدر تشيله وتركبه. في كمان ار جي بي زي ما انتم شايفين كده، الار جي بي محترم جدا، تقدر تعمله كاستمايزيشن ان انت تظبط. هو ليه 6 انوار او ليه 6 انماط للاضاءه، تقدر تغير فيها زي ما انت عايز. في كيبوردات كتير قوي بيكون سعرها 1000 جنيه 1000 ونص. في حاجات غاليه فعلا في الكيبوردات الميكانيكال. برضه بنتكلم في فئه قليله جدا، هي فئه ال 400 جنيه او يمكن اقل من 400 جنيه كمان. ممكن تلاقيه في البستان او في اي مول اقل من 400 جنيه فعلا، بس هنا ده سعر كويس جدا مقارنه بالماتيريال اللي انت بتاخدها. الماتيريال بتاعت الكيبورد ده مختلفه عن كل الكيبوردات اللي انت ممكن تستعملها لو انت بتستعمل كيبوردات عاديه. الماتيريال بتاعته هو معظمه ماتيريال حديد، الفريم ده كله حديد. طبعا الجزء ده بلاستيك، بس الجزء ده طبعا الماتيريال بتاعته محترمه جدا عن البلاستيك اللي انت بتشوفه. كل الزراير اللي انت بتقدر تشيلها صعب ان هي تمسح مع الوقت، منحوت جوه الكيبورد ذات نفسه، فانت مستحيل ان هو يتمسح. خلينا نتكلم بقى على العيوب اللي انت ممكن تشوفها كمان مش محسوسه قوي بما ان الكيبورد سعره رخيص. ان الكيبورد مش عربي، الكيبورد للاسف بيجي انجليزي. لكن طبعا انت هنا بتدفع 400 جنيه، فانت عارف ان في حاجات هتضحي بيها. كمان عيب يعني ممكن ناس كتير ما تحبوش، ان هو صوته عالي. صوت الكيبورد عالي جدا، لو انت قاعد في مكان ضلمه او قاعد في مكان هادي، فانت الكيبورد لو قاعد بتكتب حرفيا صداع كده. وصلنا لاخر ريفيو. لو الفيديو عجبك ممكن تعمل لايك وشير وسبسكرايب، وممكن تكتب لنا كمان رايك في الحلقه او الحاجات اللي احنا عايزين نجيبها المره الجايه تحت في الكومنتس. شكرا.